لذا أقول لكم جميعا أستسمحكم من كان أو عذر أو من فقد والديه فيعذرني، لأن هذا اليوم كل عزيز يشتاق إلى عزيزه، وكل من له حنين يشتاق لمن هم تحت الثرى. قصيدة في شعر الملحون وأقول فيها: اسمع لي نقول لك عن والدي كلام، اسمع لي نقول لك عن والدي كلام، وصى بهم ربي ونبع له السلام، عز الله وبي في قلبي كان يتعذب، تربيت يحجرهم سوني برمز الهمة، كنت صغير عذبت ما علي تبكي تتألم، تسهر معايا طول الليل وما تتكلم، ولا نالك يحجرها من السكن وما تتحرك، ساكنة تقول لي يتعذب، نور الصبحة متشي والمشي متعلم، والدموع على خد الباب تتراكم، كبرت كبرت وليت شاب على راحة ما نصدم، نخرج من الدار وخليها تستنى، وهي حايرة في حالها عني ما تتهنى، نطبطب الباب ونقول له ما حلى، وتحط الهاشم حتى تهنى. نطبطب الباب ونقول ما حلى، ومتحضنهاش من ريحتها تهنى، قصرتها في الليل وشحال تحلال، وتصل من بيناتنا وشحال احلالي، رفدت امها في حجري وانا ما على بالي، نسيتي ضما برده ما تهداني، وقلب امها ضغط وساكنه ما تعاني، صرخت غيظان كي ونعاني، ما تستنى بقالي نحمي الموالي، صرخت غيظان كي ونعاني، ما تستنى بقالي نودي يا الله نبديك بأعمالي، نودي يا الله نبديك بقلبي وعيالي، نودي يا الله ما تخلينيش انت من عالي، هزيت راسي في السماء ضمن غالي، صرخت نعيط من عالي لا ماكلة ولا شراب ولا بنات مقطع من بعدك يا نبدي، ولا فاق هزيت راسي في السماء ضمن غالي، صرخت نعيط من عالي لا ماكلة ولا شراب ولا فراش مقطع من بعدك يا نبدي. هزيت ما وكسرت بها الدر الخالي، والطالة والفات من ورايا تلقاني، وما هام ما هام وكب تراب لا صدر المالح من الغالي، يا عدي في حالي متردد، ما عرفت نسمي هون القلب ولا نمشي في مشوار الذهن الناس بالي، يا سمع الكلام نوصيك طلق الدنيا وضيع والديك، امك امك اللي بعينه تبديك، وبيك مسكين اللي تعب في الدنيا وبشي قريب، هو مسكين رابو كتافو على جنب الموضوع يعطيك، بلا تعبيك ولا يروح يخليك، يا سامع ذا الكلام انا مش قصدي نبكيك ولا نزهي بالي ونويك، انا حاب نوصل جوج كلمات مني ليك، يا ويلك اللي عاصي والديك جهلنا تستنى فيك، ويا سعدك اللي طاعي والديك راك رابح جنة ربي ونبي يفرح بيك.